السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله يا ربي. صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. تحياتي لكم، نتمنى ديما تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله يا ربي. فيديو جديد دائما مع المشاكل اللي كيوقعوا في السوشيال ميديا المغربية ومشاهير السوشيال ميديا المغربية. حاليا حنا في فيديو جديد، نيبالا جاب واحد التسجيل ديال نوفل الطالوني وراه كيديروا عليه ال réaction، ولكن في نفس الوقت كيعقبوا عليه، كيفضحوا شي بعض الحوايج اللي هو كيبغي ينسبهم لراسو، والافلام اللي كيتخدموا في الخفاء، والافلام اللي تيتخدموا بيناتهم كاصدقاء باش يلعبوا على العقول الضعيفة او العقول ديال المغاربه، حيت المغاربة حنان والمغاربة تيتعاطفوا مع اي واحد. انا خوتي بلا ما نطول عليكم غادي نخليكم مع الفيديو، تفرجوا وغادي تعرفوا الحقيقة. تفرجوا حتى الاخر، غادي تسمعوا شي اشياء اللي هي صادمه وشي حوايج اللي صراحة اللي ما كيعيقوا بها المغاربة. المغاربة بحال هادشي راه دغيا تيعيقوا بها. بلا ما نطول عليكم نخليكم تفرجوا. تحياتي لكم، فرجه ممتعة. انت كتعترف بهضرتك، ماشي مشكل. بلوكاك. بلوكاك صافي. هو مولينيك سمعنا الجواب ديالو. الا بغى يجي راه يجي. قال لك واش نعطيك يدي؟ نعطيك يدي. زوينة مزيانه. قلت لك انايا الحكومة من قلتي لي هاوي، من قلت لي هذيك الهضرة هي صيفطات لك oui. دابا غنعيط ليها قول لها اختي توقفي معايا، راه انايا عندي يدي مقطوعين بجوج وداك الشيء. لا وقت منين يبغيو يعيطوا لينا بالدار غنديروا شي حاجة ولا ندخلوا اللي حدا الحيط. المهم صافي، هذه الحكومة هي صيفطات لك oui حيت كتبتي ليها عندي شي حاجة كتعجبك على طالوني. الو السلام عليكم، كي داير اختي؟ بخير؟ الحكومة ديال مزيد. الله يحفظك اختي، بغيتك توقفي معايا. انا ما عنديش يدي بجوج، بغيتك توقفي معايا، انا محزن. ياك. هي قطعات. قول اختي عيطي لي كاميرا، هضر بالجهد اخويا ما تحشمان. هذه تجربه اجتماعية الحبيب ديالي. تجربه اجتماعية. عيطي لي كاميرا، شي قطعات عليك. سمعتي الكلمة تجربه اجتماعية، سمعتيها مزيد؟ لا ودابا هي مصيفطه ليه message تقول لي شي حاجة مزيانه على الطالوني وتقول لي هذه راه باينة. oui فهمتي؟ راه باينة داكشي. زيد ولا عيطي لي الكاميرا وتاكدي. هذيك راه الحكومة يا وليدي. ما هي الصورة ديال الحكومة؟ بلوكاتو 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 الناس بلوكاتو. هي النمرة ديال الحكومة. شوف انا غندير التشهير بالنمره. هي النمرة ديال الحكومة. هي التشهير بالنمره. ممكن تزومي عافاك. بلوكاتو بلوكاتو. شوف بلوكاتو، زومي على النمرة. المغاربة راه كيعرفوا النمرة ديالها. oui بيدرو كيديروا معنا collaboration. بلوكاتك اخويا، هذه غير حطيتي تصويرتك في الواتساب وبانك مقطوع لك يديك وبلوكاتك. شتي هي بلوكاتو. هذه راه الناس يبلوكيو. شوف الناس راه يبلوكيوه لان ما تيعرفوا جاي من طالوني راه يبلوكيوه. دابا باين الحكومة باقا صعيبة. لا كيعيط بحال انه ماشي مع الطالوني. لا راه كيعيط بحال انه ماشي مع الطالوني. واش فهمتي؟ ولكن راه تيكتب message يقول لي شي حاجة مهمة على طالوني. لا كيقول لهم بغيتكم تساعدوني، ما فهمتيش. لا راه كاين شي message عرفتي. لا الاخر اللي كنهضر واقيلا مع هذا قال ليه شي حاجة مهمة لطالوني message. لا راه مونينيكس اللي قال له سير عند الطالوني. ما سمعتش مونينيكس؟ قال لي كتب لي message راه ما بغيتك شي حاجة على طالوني. الله يهديك. السلام بوجا. حنا راه متبعين، سير سير. تا هو بلوكاها، بلوكا هاي النمرة ديال مولينيكس بلوكا. بوجا. هادو هما اللي تيقول لكم نوفل ولد الحرام، هما هادو المغاربة. شفتوا المغاربة؟ ها كي دايرة بوجا؟ مزيان. بس الله يحفظك اخويا. مالك ديما الصوت ناقصه بوجا، مالك؟ حيت انا عندي داك ال goitre ما كان يزت غير شوية كيبقى يبان ليا الصوت بحال. لا لا صافي بشوية بشوية، زيد كمل كمل. هادو هما تيقول لك نوفل ولد الحرام، وانا اللي تندير مع المغاربة ما تيديروا مع حتى شي واحد معاهم في تركيا. المغاربة كاع محتاجين، كدير مع المغاربة. المغاربة كاع ما محتاجين لك، محتاجين لك اللي بحالك. عرفتي شحال كنت كنصيفط النوفل والله ما كيبغي يجاوبني. ما يجاوبش البنات، هو تيجاوب عارف. ودابا انت كدير مع المغاربة، وهاد الدري هذا ماشي مغربي، انت اللي دابا درتي تجربه اجتماعية به وقاولتيه في الفيديو وحنا نسمعوا هادشي ب5 المليون. فين هي 5 المليون عطيتيها له؟ ثاني وراه شوف، انا راه دارني تما، راه ما جاوبتش. ما جاوبتيش انت، ما كاينش تما في الفيديو، انا ما دارهاش. OK، لا ما دارتش والله اعلم. انا نشوف عيط شيك شوب نفهموا شيك شوب هادشي بصح ولا لا. شوف هادي سميتها شيك شوب، صافي غتعيط ليها وتقول لها اختي شنو شنو بالزربه تبقى تبكي. بيدرو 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 الرقم ديالو عندي. ما هادو اللي يقولوا لي كيعاونوا المغاربة هما جوج بانوا على حقيقتهم. والا ما دبرتش عليك الفلوس راه انا ماشي نوفل، انا ماشي راجل صافي، والله حتى ندبر ليه الفلوس. الا ما شدتش الفلوس عزيز هاوجي هاوجي، الا ما اخذ فلوس. عرفتي هذاك اللي قال لي غنعطيك يدين، انا ما تنحملش بحال هذاك الحق. اذا ما اخذ فلوس انا ماني نوفل، اقسم بالله الا ما دبرتليش اقل شي 5000 يورو انا ماشي نوفل. سمعتي المزيد؟ سمع، سير سير سير. لا نعاود اللقطة، سمعوا مزيان. لا الهضرة الخاسرة ما تدوش الهضرة الخاسرة. انا بغيت على 5000 اورو اللي كيقول. انت مشيتي ل 5000، انت مشيتي ل 7000 صافي، والله حتى ندبر ليه الفلوس. الا ما شدتش الفلوس عزيز هاوجي هاوجي، الا ما اخذ فلوس. عرفتي هذاك اللي قال لي غنعطيك يدين، انا ما تنحملش بحال هذاك الحق. اذا ما اخذ فلوس انا ماني نوفل، اقسم بالله الا ما دبرتليش اقل شي 5000 يورو اقل شيء انا ماشي نوفل. يلا. الو السلام عليكم خويا. وعليكم السلام خويا سيدي. خويا انا معاك واحد الدري امين، عندي واحد قناة هذا شي يدي بجوج وبغيتك توقف معايا الله يجزيك بالخير. مرحبا سيدي، شنو بغيتي مثلا؟ علاش انا كبيز؟ بغيتك توقف معايا انا في تركيا دابا وربي اللي عالم بيا انايا في تركيا. واخا شنو خصك في تركيا؟ قول لي شنو خصك اخويا. خصني بزاف د الحوايج، بغيت خصني على حساب الكرا وبغيت نركب يدين صناعيين. oui صعيب. واخا الحل اللي ندير معاك دابا انا في المغرب، ولكن عندي الصديق ديالي نوفل تماك نتواصل معاه نوقف معاك avec plaisir، ولا خصك شي حاجة انا نصيفطها لك اخويا، ما كاينش مشكل. الله يحفظك ربي يخليك. جواد ما صيفطتي له والو. لا متفقين متفقين. انا كنت ونتواصل مع نوفل. نيكولا ونيكولا oui هادشي راه مصايب اصاحبي الله يهديك. واش حنا دراري صغار تناكلو خبيزه؟ حنا بغينا نسمعوها 5000 اورو. وما شفت وهو معيط عليه قال لي راه كاين نوفل زعما تيدير الخير، انت ما تتعيقش اصاحبي. حنا راه فاهمين هادشي، حنا عرفنا هادشي، ودابا بغينا حنا الناس يفهموا. متفق معاه. شوف قال لي زعما راه كاين نوفل تيدير الخير. نوفل كيدير الخير. واش دابا نتوما مالهم تناكلوا حنا المقولة؟ زيد زيد زيد. هي عائشة قالت لك راه متفق معاها. الله يحفظك خويا. خلي لي المعلومات وخلي لي عافاك. عندكم bien sûr عندك شي راديو، عندكم هي المعلومات صافي واخا. يلا سي مرحبا. الله يحفظك، الله يحفظك خويا. الحرام غير صدرك. هذا قال لك كنهضر مع نوفل، اش بغيتي؟ لا، احنا من تركيا. هذا قال لك غنعيط لنوفل وهو يتكلف بك. عندك صديق ديالك اخويا جواد، وانا تقول لي كيجيوني الناس، تقول لي انت كتصيفطهم ليا. خويا جواد، المقطع. شي فيلم. فين هي شيك شوب؟ هي هادي. عاوتاني اتفاق مع شيك شوب. شوف الفيلم مع شيك شوب كيدير. حتى الا شفتيهم بداو كيزيدوا معاك في الهضره، تقول لهم نوفل. الله اكبر، الله. الو، السلام عليكم، الو. السلام عليكم. تهضروا. السلام، اختي، كي دايرة؟ بخير؟ الو. كي دايرة اختي؟ السلام. بخير؟ الحمد لله، بارك الله فيك. الله يحفظك اختي، بغيتك توقفي معايا. خديت الرقم ديالك مع واحد الناس. انا عندي واحد accident، ما عنديش يدي بجوج. زعما مشكل ديال ال connexion ولا قطعات عليه، زعما القضية فيها ان واخواتها، يعني متفقين على داكشي، خصهم حتى يعاودوا يعيطوا. قول لها انا مقطوع على يدي بجوج، بغيتك توقفي معايا، راه انا عندي وليدات، وعيطي لي كاميرا، بغيتي تاكدي. شوف قطعات. شتي ما كانوش الخير. تغيار الدار ما فيهاش الخير. ربما هي قاعدة مع ولادها، سمعت الصوت ديال الراجل قطعات، ولا ما فيها خير. الو اختي. السلام عليكم سيدي. سمعتيني شنو قلت لك اختي؟ اسمح لي، كان ما عنديش ال réseau. قلت لك انا عندي واحد ال accident وما عنديش يدي بجوج، وبغيتك توقفي معايا، الله يجازيك بخير. ما قالت ليه لا شكون معايا لا والو. انت ما ديرهاش من قلة الصواب، حيت يعيطوا لنا الناس بزاف. غير عيط ليا، غير الا كان ممكن appel vidéo، غير نتاكد. المسرحيات. افلام الخاوي وحق الله. وانت ما صيبتي له والو شيك شوب، ما عطيتيش درهم. لا، متفقين، هو بغى يضرب غير في الحكومة ويضرب في مولينيكس. آه oui.